مشاهدينا، it's time to dance. اليوم ب Just Dance رح نرقص سالسا انا وسيف توزا. Bonjour سيف. Bonjour. رح نعلمكم two steps حلوين شوي. Intermediate. Level intermediate level. رح نجرب هلا نرقصها سوا على ال music وبعدين بنفسركم اياها slowly step by step مثل العاده. Ready؟ Let's dance. هون هن هون هن ستابات. هلا بنبلش باول step. Okay. Okay. ما تخافوا كثير منهم، اذا بتمشوا معنا step by step بيلقطوهم دغري، اكيد بيمشي الحال. اهم شيء تكونوا معودين على ال basic step اللي هي 1 2 3 5 6 7. على طول جربوا تمرنوا على ال basic step اذا الحدا ما بيعرف ستابات. Okay، so go 1 2 3 5 6 7. نقط ايدتين البنت، we go. اول step 1 2 3 turn 5 6 7. Okay، one more. So 1 2 3، بس على ايدين بعتبرهم البنت، نروح side 5 6 7. اول step عندنا اياها ال flick، رح اعطيها 1 2 3، اعطيتها عملت لها flick هون، عملت لها flick وحطيت ايدي ورا ظهري لاخذ الايد من ثاني ميله من ورا. رح ارجع اعمل flick لثاني ايد، 1 2 3، باخذها 5 6 7. One more. عن جديد. Okay, so basic 5 6 7 1 2 3 5 6 7. Go flick 1 2 3 and 5 6 7. فينا نعملها على السريع، فينا نعملها على البطيء. Yes. Okay؟ كفوا بعد مرة. بعد مرة شوي خلينا نفسر نحن شو عم نعمل. فسري انت شو عم تعملي. So we have basic اكيد 1 2 3، برمي بالشمال. Basic، okay، basic، انت basic. 1 2 3 5 6 7 1 2 على ايديها. I go to my right with my left foot، ببرم 7. هلا بما انه he locked my hands، يعني في flick بده يصير هون، so I just try to do my basic steps, small ones، لانه اذا كبرت بينتزع ال flick. So كيف بتعرف هيك وصلنا؟ Okay، now عندي basic، برجع لايده، بشوف وين حط ايده، برجع لايده and the other one small لقدام and برجع بعطي ايدي. As I always say، ايدينا to our partners، so على طول let them loose، ووين ما يزت الايد برجع قد ما في بجرب ودي ايدي to my partner. Okay، so One again. more. 1 2 3، ماشي، اعمل basic underarm turn، 1 2 3، basic small. هلا انا باجري عم بعمل اوقات، بس هي كلها basic، هي 1 2 3 5 6 7 على طول. رح كفي من هون، صرت لاقط بالشمال انا من ورا واليمين من قدام، يميني مع شمالها وشمالي مع يمينها. Okay، رح اخذها half cross body lead، so رح اخذها 1 2 3 5 6 7، ما بفلت ولا ايد، انا بعدني لقطها من ورا ولقطها من قدام. من هون رح ودي الايد ورا ظهرها، بس please بطريقه تكون فيكم تروحوا، ما بدي تروحوا من هون تخلعوا ولا كتفها. Okay، او راسي. او راسي. راسي. ايه، او راسي. Okay، so نروح يعني علوا الايد شباب. 1 2 3، والشمال بدي اعلي شمال الايد لانزل 5 6 7. Okay، one more، رح ارجع اعيدها. عندنا basic step 5 6 7، we go 1 2 3. مرمي ladies، basic لنا كمان. 1 2 3 flick، ثاني ايد flick 5 6 7. اخذنا الايدتين، we go 1 2 3 cross body lead 5 6 7. اليمين بدي اخذها يمين لبرا outside 1 2 3 لتحت. So بس بدي انزل ايد البنت من تحت، اهم شيء ريح البنت بايديها. Okay، والشمال بدي اعليها لانزل من تحت ايدها. We go 5 6 7. One more. One more. بدك تفسر؟ فسر انت. لنوصل دورنا. دورك. Okay. Thank you. Ladies، عن جديد. 5 6 7 basic small another small one go. Now cross body gait 1 2 3، بمشي بشمالي step يمين and I stop here. كثير طريق، انا مش مفلت الايد، اذا بدي فلت الايد هي رح تبرم. Yes، كفيها برمه. كفي البرمة، بس بما انه انا لقيت الايد هي توقف. So from here قطع ايده، my partner عم بيقطع ايده، وهون بحس انه وطى، so اكيد عنده بده يقطع من تحت ايدي، so بعلي ايدي شوي ليرتاح وببرم لعنده ليصير هون الفتحة اكبر. نرجع نعيدها please من هون. بام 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 بام. So 1 5 flick and flick go 1 2 3. So here 6 7 قطع ايده هون، هو وعم بيقطع من تحت ايدي ببرم لعنده، هو وطالع I have hip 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 لنخلص 5 6 7. Okay؟ من هون رح كفي ال step عندنا حياخذها هون cross body lead. So we go 1 2 3 5 6 7. Okay؟ رح ارجع اعيدها هيدي هون step. We go من هون، بس بدي اخذ البنت من ميله لميله، بدي افرجيكم اياها على الكاميرا. بس الايد ما في اعمل لها هيك بروح لها كوع. So ايد اهم شيء تكون لتحت من تحت على الاخر وبتبرم. Okay؟ So من هون we go 1 2 3. دائما ايد البنت بتتحرك ورا ظهرها على الاخر تكون مرتاحة هي. Okay؟ So ارجع افسرها من هون. We go cross body lead. We go 1 2 3 5 6 7. رح نعطي في عنا flick على 1، في عنا flick على 7. So 1 2 3 5 6 7. احنا بنلعب music لهون مرة؟ Yes. أو بفسرها بعد مرة بنلعب music. Yes please. Okay. So 1 2 3 5 6 7 flick. 1 2 ثاني ايد flick اكيد. 5 6 7. We go 1 step بالشمال، شمال يمين and stop. قطع ايده، ببرم شوي شوي لعنده، بعمل hip hip hip، رح نكفي. We go 1. نحن عم نبرم هون 5 6، برمنا لعنده، رجع flick، عندي برمه بالشمال. Okay. عم نلعب music مرة؟ Yes، نفرجيكم اياها على ال music. Let's go. حاجة عيدها وكفي. Okay. 1 2 3 على السريع. 5 6 7 1 2 3 5 6 7 1 5 6 7 1 5 6 7 we go 1 2 3 مثل flick 5 6 7. حنكفي من هون. So عندنا basic 1 2 3، رح افتح 5 6 7، بتركها فوق up 7. Okay، one more. So عملنا 1 2 3 5 6 7 we go يمين، بس بدي برمها 1 2 3 5 6، بتركها up ترجع حتى وراسها 7. Okay؟ Okay. على 1 2 3 بدي احط الشمال انا وراسي. We go 1 2 3، حطيت وراسي دغري و slide للتاني ايد. Okay؟ So من هون حطيت الايد ورا الراس، قدنا حطيت الايد راس 1 2 3 5 6 7، رح ارجع هون 1 2 3 cross body lead 5 6 7، غير الايدين. رح ارجع افسرها هيدي. Yes. We go 1 2 3 5 6 7 flick 1 2 3 برمناها 5 6 7. Okay؟ على ال1 الشمال، اليمين بضلني لقطها ما فلتها. So الشمال بحطها ورا راسي على ال1 1 2 3. Ladies، بس شغله بدي اقول هون سيف، عملنا هون basic بس فلت ايده، ما بسحبها دغري، على طول بخبركم ما بسحبها دغري، بخليها لانه متى يمكن بده يستعملها، so دغري لقطها. Okay؟ Okay. So من هون دغري حاطين لك cross body lead. I go ال1 2 لقط ايدي. 3. He's leading me to the cross body lead. Yes. Okay? So 5 6 7 we go 1 2 3، فتحت لها طريق لتروح لهيديك الميل. هي هون بقطع ايدي لانه بدي ابرم، ما لازم يعلق، so بقطع ايدي من فوق. مزبوط. 1 2، بقطع من هون، بعمل cross body lead and I stop. He stopped me. بنكفي؟ 1 more لكفي هيدي من هون. Okay. So 5 6 7، we go 1 2 3. ايدكم من فوق. بعدين رقطها يميني مع يمينها، جو 5 6 7، بعدني يميني مع يمينها، رح غير هون يمين، رح غير بالشمال، رح اعطيها leading لتروح 1 لقدام. بيميني بعمل step. انا ال1 عادي تبع الشاب، 1 2 3، بدي ابرم لاعطيها. Wait. Ladies، بعمل step يمين، برجع يمين لهال direction، okay؟ Okay، so من هون رح اعطيها بشمال لقطة، انا رح اعطيها 1 2 3، باخذها من ورا حتى 5 6 7، دايما على 5 6 7 turn. هي ال step فينا نعملها من قدام، هي بتعرفوها من قدام، هي بتعرفوها. We go 1 2 3 5 6 7، فيكم تعملوها من قدام، فيكم تعملوها من ورا. So من هون رح اعملها مرة من قدام ومرة من ورا. Okay. 1 5 6 7، we go 1 2 3 5 6 7، 1 2 3، easy من هون 5 6 7. Okay؟ Okay، هول هن؟ هول هن. So ladies، بس اخر شغله بدي اقولها هون بالايدين فينا نعملها ست. Okay، 1 2 3، بس قطع ايدي كمان ما بخليه هون لانه كمان بياكلها ضربه. برجع I hug myself a little، لا برجع بفتحها بس كون free، وبيعطيني right right، بدي ابرم شمالي with my left foot ببلشها. دايما ما بعطيها turn، بدي اشوفها على ال five، بعدين اعطيها turn 7. Okay، so هول كانوا step ات، ان شاء الله كانوا هينين شوي. نرجع فيكم تحضروها على ال MTV replay وتعيدوها كذا مرة لتحفظوها. نحن رح نجرب نرقصها هلا مع music كمان و break، ورح نرجع لل MTV Alive. Don't go away, have a great day, see you.